اقرا لي هالورقة تعمل معروف. كيفك يا ماما؟ الحمد لله. بدي اقرا لك اياها؟ لكن شو بدي؟ انا ما بعرف اقرا. شو قريتها اسمع. بدي اسمعك اياها. لكن شو بدك تقراها؟ الك ولا الي القرايه؟ بدي اخبرك يعني. إيه لك بركي زعلتي بديش زعلك. ما يهمك. جان دارك. نعم. مين جان دارك؟ انا. ايه. أكتب لك بعد مرور 3 أشهر وأنا في الغربة. ايه الله معه. سبب اختفائي المفاجئ هذه المدة هو زواجي من فتاة ثلاثينية العمر برافو عليك. بعد ما طفشت منك. بعد ما طفشت منك. مدري مين طفش من التاني، ما بينطق. جهلين وأي مايدة أي كون خسران يا تيتا. لن اعود الى لبنان. إيه ما يعود. نعم لن أعود، ما رح يرجع. ما رح يرجع، ما يرجع. وأتمنى أن يحالفك الحظ أنت أيضا وتجدين شريكا جديدا لحياتك التعيسة. ليه يطلع مثله كمان؟ لا شريك إلك بهالعمر هذا. في واحد جاري عينه علي عمره 18 سنة، بدي اخده ويبكي. لا. ايه 18 سنة؟ نعم. فيك تحملي؟ بده يحملني هو قد إيه عمره؟ عمره 90 سنة. عم تحكي جد؟ ايه. أنا أعرف أنك أمية جاهلة ولا تعرفين القراءة ايه ولا القواعد. بدي اقول لك شغلة، بيقول عني أمية، أنا بحكي فرنسي، هو ما بيعرف قصة مني. مين بيكون؟ هو الأم. هو فلتقرأ لك جارتنا فريال هذه الرسالة. ايه فريال بيزيحني بفريال. فريال هيدا اللي بيهمني. أعرف أن من الصعب نسياني بعد مرور نصف قرن على لقائنا المشؤوم. ايه مشؤوم. تتذكر ولا تنعاد والذي خسرت خلالها ريعان شبابي. طيب شو يعني مشؤوم؟ لقائنا المشؤوم يعني إنه نحس. نحس. مشؤوم يعني التعيس المشؤوم يعني المحلو. عم بشؤم منك يعني. ايه كفي عن الاتصال بي. ايه هذا بقى تتصل أيتها ولا تسألي ايتها شو؟ أيتها كفي عن الاتصال بي أيتها بلا ما نقول. ليه قول الشنطاء. هو شو كاتب؟ كفي عن اتصال بي أيتها الشنطاء. ايوه شو يعني شنطة؟ ختيارة شريرة. ختيارة شو؟ شريرة. شريرة؟ ايه هيك يعني شنطاء. ايه شو يعني شنطة؟ اختيارها عجوز بشعة. ياه شنطاء يعني مش حلوة. ولا تسألي رفايل النجار عني وأنا لم أعد أحبك وأصبحت الآن مرتبطا. زوجك الأسبق حليم يعني تركني ليشوف وحدة من مثلك صبية هيك. أنا عشت عمري معه كله. خلص ما بيستاهل. ما بيستاهلني. ايه صدقي معك حق. ما تخليه ياخذ البيت منك، اصحي تعطيه فرنك. معك حق. اخته عم تنصح اختها. تسلمي الله يديمك. تسلمي. يا بالشوم. شفت شفت. ما بيتأمنوا أبدا. اصحي تعطيه فرنك. معك حق. يقوم يشلحك مصاري ويروح هيدا. ايه بعد بأمن له أنا؟ ما بأمن له بقى. شو بدك تعملي؟ هذا الرجال بضلهم دايرين على حل شعره.